قرمية. ربي. او انا هاني هذا راهو موسوسني. هاكي 100,000 وروحي ديري طلة في الصالو وشوفي وش راهو يدير وقولي لي. متهني يبي، معاودة الاخبار عليا، نروح ندير لك تقرعيجه ونجي. A few moments later. ولا راكي تطلي عليا كي الجرد انتي، واش تحوسي؟ هو بي عطاني 100,000 وقال لي روحي شوفي الهاني وش راهو يدير، راني لقيتك تتكيف، دوك نروح نقول له. خلاص خلاص قرمية، الله يسترك ما تقوليلوش، هاكي 200,000 وقولي له واني لقيتو راقد، يزيد 50,000 نصورك وانت تصلي. He needs some milk. ايه هاو جا السينو جا من القراية، واش اخويا الصغير؟ اسكت عليا برك. سيدي وش بيك مقلق هكذا؟ كاينه تلميذه اليوم ضربتها بمدور في عينها. اها لا هبلت. انا قاعد نقرا وهي تشوف فيا، انا نقرا وهي تشوف فيا ونجبد لها عينها بالمدور. اخ عطفل يحوس يباصينا. انا الله يسهل يعني قاعدة تشوف فيا. وراه المشكل الا شافتك هاك انت ثاني باهي الله يبارك لازم تشوف فيك. انا هذه هي العقلية من اليوم، اللي يشوف فيا نجبد له عينه بالمدور. سبحان الله هذاك الجيل. شنو الفيد هذا؟ ما كان حتى جديد يا. واه الواحد يدورها قرايه خير. حطوا جد التليفون هذا هيا. الله ماني يهزو. هاي. سيدي وش صرا هذا؟ والله ماني قاريها مالا. هاي نجبد التليفون نكونيكتي على روحي. اما انا صححنا اللغة الفرنسية، جبت 18 على 20 العلامة. 18 على 20. المرة الجاية نحتاجك تجيبي كثر. هيا روحي طيبي لي قهويه وما ديريش سكر. اما انا صححنا الفروض، ديت 20 على 20 في التربية الاسلامية، اعلى علامة في القسم. وش اللي 20 على 20 هذه؟ درت فيا مزية والله. هاي تربية إسلامية والله، normalement تدي 25 على 20. يا أخي أنت مسلم، كيفاه مسلم وقريت التربية الإسلامية وتدي فيها 20 على 20؟ مبغل هذا. او كيفاه اما ندي 25 على 20 هذه؟ كي تشوفي فيا ولد المدير والله 20 هي الاخرى، وزيد انا هو الاول في القسم. او نحتاجك انت هو الاول في المسلمين تاع العالم هذا الكل، ماشي في القسم برك. هاي بركين اما الله يسترك. اماما انا صححنا الفروض وديت 7 على 20 في التربية المدنية. 7 على 20 كاملة. الله يبارك على القراي تاع الدار. والله يا على العلامة هذه غير نجيب فيها خروف مشوي على الجمر ونصدقوا على الناس كل برا. يعطيك الصحة وليدي، هزيت لي راسي في السماء. أنا في صغري قريت الدكتوراه في الجامعة مع صاحبتي خرفية. يا الله يبارك على ما. وانت بي؟ ايه يا وليدي الشباب تاعي عقبته في الحرب تاع الارجنتين، مات بالقاسم بين يديا، مات بالقاسم بين يديا. بسم الله الرحمن الرحيم، وش من حرب تاع الارجنتين هذا؟ وين بالقاسم؟ في صغري كنت مهبول انا وصحاباتي، كنا نسرقوا بيض عرب من الكوارع تاع الناس ونطارشوا به بعضنا. الله يا وحدك اما. وقبل ما نروحوا من الارجنتين منعت واحد الطفل صغير من الموت، ودوكا وكبر ولا joueur معروف الله يبارك. هاي التصويره تاعو. هذا ليونيل ميسي يبي. ما كنتش على بالي باسمه، كنت نعيط له لولو. وكنت مربي انا عجوز وزوج قطوط باهيين يسخفوا. صح ما الله يبارك. كي خلصنا الحرب حليت شركة وسميتها تفاحة، ومع الوقت دخلت معايا صاحبي الطاهر شريك سرقها لي وسماها ابل الرخيص اللي ما يحشمش. زدت حليت شركة ابل ثانية. ماما، بابا، شوفوا العلامة تاعي تاع الفرض. هات ترى نشوف. ايه الله يبارك، 10 على 10. انا هو اعلى علامة في القسم. نستعرف بيك، هذا هو بني، وكيما وعدتك رايح نشري لك دراجة نارية. هوائية برك. اوف، هات ترى نشوف الورقة. أسينو جا، زدت الصفر في العلامة يا أخي، أهدر الصح ما تكذبش. ماما ما زدتش. سينو جا، نزيد نسقسيك المرة الثانية، زدت الصفر في العلامة ولا ما زدتش؟ ماما والله. هيا المرة الاخرى اللي نزيد نسقسيك عليها، كل ما تقولش صح نطيش لك ال play تاعك من البالكو. زدت الصفر في العلامة ولا ما زدتش؟ لا يعني يا ماما، زدت الصفر في العلامة ولا ما زدتش؟ ما زدتش الصفر في العلامة ماما، والله ما زدتو. اوف، زدت.